بعد أن أعلن نادي الاتحاد عن التعاقد رسميا مع كريم بنزيما لمدة 3 سنوات، أكد الصحفي الموثوق فابريزيو رومانو أن رئيس نادي الاتحاد اتجه إلى لندن للانضمام لوفد صندوق الاستثمارات العامة السعودي لإعداد الوثائق واستكمال إجراءات التعاقد مع الفرنسي ناجم من نادي تشيلسي الإنجليزي كانتي، وسيكون التوقيع خلال الساعات القادمة والإعلان عنها. أوضح فابريزيو أن الاتحاد سيتعاقد مع كانتي بمبلغ 100 مليون يورو سنويا حتى عام 2025، وفقا لبعض المصادر القريبة من الاتحاد أنه سيغادر كل من برونو هنريكي وطارق حامد وهيلدر كوستا وعبد الرزاق حمد الله، لكنه لا يوجد شيء رسمي لحد اللحظة.